الإقرار دستوريا بالمذهب الشيعي والإعلان عنه رسميا في أجهزة الدولة. ومنها استبدال جميع مناهج الدين في المدارس والجامعات بأحد الخيارات التالية: بوضع منهج دين موحد يقتصر فيه على المشتركات بين المذاهب ولا تدون فيه أي مسألة خلافية، أو وضع مناهج لكل مذهب، أو وضع منهج حسب الغالبية السكانية، وهذا يعني تدريس المنهج الشيعي في القطيف وما شابهها. ومن مطالبهم بناء أضرحة أئمة البقيع في المدينة، كما هي بقية المزارات والمشاهد في بعض البلاد العربية. بل ويجب على الدولة التكفل بجميع تكاليف التشييد والبناء جبرا لما مضى منها خطأ أو خطيئة. ومنها الاستقلال الكامل للمحاكم الجعفرية، ومنها السماح بتشكيل مجلس لعلماء الشيعة يسمى مجلس فقهاء أهل البيت، ومنها الإجازة لبناء المساجد والحسينيات والمؤسسات الدينية، ومنها إعطاء الشيعة حصة لبيان أمور مذهبهم في الإعلام الرسمي، ومنها إعطاء الشيعة حصة في إمامة الصلاة في المسجد في الحرم المكي والمسجد النبوي، ومنها فتح المجال للكتاب الشيعي بالدخول من الخارج وبطباعته في الداخل، ومنها السماح للشيعة بالمناصب العليا في الدولة مثل الوزراء وعضوية مجلس الشورى والسلك الدبلوماسي، ومنها إعطاء الشيعة حصة في إدارة تعليم البنات بدءا من مديرة مدرسة فما فوق، ومنها بناء مدينة جامعية بالقطيف شاملة، ومنها المطالبة بإعفاء جميع الموظفين والعمال الذين فصلوا من أعمالهم بسبب الاعتقال عام 1400 وما بعده للهجرة واسترداد حقوقهم